ايوا الاخوان، الاحداث اللي وقعات في مباراة ديال الجيش والرجاء اليوم، افادت معطيات رسمية بالنيابة العامة بالرباط باللي راه وقفوا 136 واحد. هذا الشيء غير اللي شافوا، اما راه باقي ما رجعوش للكاميرات. ناري على بلاد، اقود ملعب في الكاميرات. تعقلوا خونا اللي كان ضرب بالليزر في كاس افريقيا، عرفتي منين جبدوه وخلص غرامه. اقود ملعب، غير تحزق يجبدوك، وعاد زيد فيه كاميرات عالية الذكاء، راه غتجبدك تجبدك كيما انت. ها واخا تقول لي ما كتبانش غير عينيك، ما فهمتش ما كاين علاش نطيحوا في هادشي. شكون اللي غيدبر فيها غير والديك؟ اما راه الكره راه كتفش وكتعاود تنفخ، وجات مع العواشر عاوتاني، ما تبغي هادشي حتى واحد. حنا راه بغينا نتفرجوا بارك، كنا مشينا نتفرجوا في البطولة ديال ال basket، ها هي كاينه في الرباط حتى هي احسن كاع من هاد الكره، ما عندنا ما نديروا بها. براني مستمتع عندنا حنا، ولكن في الاخر راه الوالدين هما اللي كيجيبوها. صافي غيوليو يقصدوا الديور دابا، هاي خليوك تمشي، ولكن غيجيبوك. الله يهدينا الاخوان، هذا ما كان.